إلهي أتراك بعد الإيمان بك تعذبني أم بعد حبي إياك تبعدني أما رجائي لرحمتك وصفحك تحرمني أما استجارتي بأفضك تسلمني حاشا لوجهك الكريم أن تخيبني ليت شيري للشقاء ولدتني أمي أم للعناء ربت لي فليتها لم تلد لي ولم تربني وليس لي علمت من أهل السعادة جعلتني وبقربك وجوارك خصصتني فتبرى بذلك عيني وتطمئن له نفسي إلهي إلهي هل تسود وجوها خرت ساجدة لعظمتك أو تخرس ألسنة نطقت بالثناء على مجدك وجلالتك أو تطبع على قلوب انطوت على محبتك أو تصم أسماء تلذذت بسماء ذكرك في إرادتك أو تظل أكفا رفعتها الأمال إليك رجاء رأفتك أو تعذبهم أبدانا عملت بطاعتك حتى نحلت في مجاهدتك أو تعذبهم أرجلا سعت في عبادتك إلهي على موحديك أبواب رحمتك ولا تحجب مشتاقيك عن النظر إلى جميل رؤيتك إلهي أعززتها بتوحيدك كيف تذلها
عن سر هجرانك وذمير إن عبدا على مودتك كيف تحرقه بحرارة نيرانك. إلهي وأديم سخطك يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا جبار يا قهار يا غفار يا ستار. نجني برحمتك من عذاب النار وفضيحة العار إذا امتاز الأخيار من وحالت الأحوال وهالت الأهوال وغرب المحسنون وبعد المسيئون وغفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. برحمتك يا أرحم الراحمين.